اصدقاء، بغيت نقول لكم واحد الحاجه. سيد الحاجه، هاد الحاجة كالاتي: شتي اللي قلبو بيض، اللي قلبو بيض، ربي اقسم بالله انه ربي معمرو ما غادي يخيب. شي الا كان قلبك بيض ونيتك صافيه، ربي معمرو ما غادي يخيبك. كن اكيد ان ربي ما غاديش يخيبك، واخا يخيبوك الناس، واخا تخيبك الحياه، ربي ما عمره ما غادي يخيبك. حاجة وحده هي اللي خاصك دير، هي انه ما تبيعش صحتك للحياة والناس. صحتك هي اغلى حاجة عندك، ما تبيعهاش بثمن بخس، دراهم معدودة او فابور كاع الناس، حيت الا مشات بعمرها ما غادي ترجع. وما تبيعهاش على وديت احلام اللي ربي ما بغاكش تحققهم، لانه كي réserver ليك شي حاجة اوعر. وما تبيعهاش على وديت ناس اللي هما غير passengers، وكاين 8 المليار ديال البشر في العالم، مشاو واحد يجيو مليار. donc there is no need to keep like stressing about things or about people. surtout اي حاجة كتعصبك، اي حاجة كتمرضك، ما عندك ما دير بها، ما عندك ما دير بها. ديما سير الحاجة اللي غتجيب لك le confort، ou bien حاول تطبع مع ديك الحاجة d'une manière que ما غاديش تبقى تستريسي.